يعني ما عم نصدق انه نحن رجعنا لهالمناطق، كان عندنا حلم انه نشوف هالمنطقة يعني، ونحن فيها وواقفين وعم نعمل نشاطات. الأسواق وكلها ذكريات قديمة وحلوة وأيام حلوة كانت، وإن شاء الله كلها هالأيام ترجع لأحسن. ومتذكر ذكريات الطفولة وقت كنا نجي نتمشى بهالأسواق، وهلا عم نرجع عم نعيد هالذكريات. سوريا رجعت بخير والحمد لله انه قامت هلا على رجليها ورجعت من اول وجديد تنهض، وكثير مبسوطة بهالمشاركة. هلا جينا مشان نرجع نعمر خانة جمرك وسوق المدينة، لأنه هي عطتنا كثير، واجبنا نعطيها أكثر بأكثر. نحن شاركنا.